أهلا كريم. سالي نادر. سافا عسلامة الناس الكل. ها محضر روحك اليوم؟ محضر روحي عليه محضر روحي. لا برينسيبالمون انت الماكينة اليوم نتاع تيتروات. اجا نذكروا ساعة بالسوجي، ساعة أول كيستيون، خاطر أنا جاتني كيستيون هذيا من عند برشا عباد. باش نحطوا بلاكت موان 18 اليوم ولا ليه ايش ليه حنفهموا؟ ليه ليه هاي ليه وي. ليه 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 ان بليس 8 متاع الليل والله زدت خممت ركبت لي شكر. ركبت لي شكر حتى تخمم خاطر حاجه ما خممتش فيها انا. جي با في الجمله ما خممتش فيها وركبت لي شك اما ليه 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 ليه. لا ما هو جوستومون خاطر التيم ميم سي il a été voté. برشا عباد ماهمش فاهمين غيالمون ليكسبليكاسيون ولا لا كاتيجوري اللي باش نحكيو عليها اليوم. واضح يمكن مالا نعطيك الفيزيون تاعي انا وشنو انا فهمت خاطر ابري تو بالضبط. راني كيف كيفك وكيف برشا عباد نتبع راني ونفوتي كيفكم ما عادش نحط حتى شيء باش ما ندوب باش بور نو با اورينتي لو فوت. المره هذه جيت لقيت وات ذا فاك دونك قلت وات ذا فاك عندي انا معناتها مفهومي بحاجه ما تقدرش تتصور فيها معناتها تحط لعبه مثلا ولا تحط ان جو بيان سور بون مادام شريته ولا مادام تيليشارجيته مادام تعرف اني شنو مي دون لو سونس حاجه ما تجيكش على البال فهمت سواء باهي. في الفكره سواء في الجيم بلاي سواء في حاجات هذاك معينه اش ما تجيش نسال على انا، البال. معناها تلقاه جونغ نورمال، معناها سا سي كلاسيفي في لي جونغ المعروفين. مي اي شنو اي ستيل تلقى ليستوار ولا التايم لاين لا علاقه، تلقى دي سيربريز في الجو، تلقى سي سوفون جرافيك والا سي سوفون معناتها في اي جرافيكمون خاطر فوالا كيما انت قلت مثلا يوغا دي جو دو كومبا الليله باش نحكيو على لي جو دو كومبا باش نحكيو على شوت ذيم اب باش نحكيو على دي جو داكسيون باش نحكيو دونك لي على جونغ كل شيء المعروفين على الرايت فوالا. شوتر بالضبط. معناتها فوالا دي جونغ معروفين ودي جو خرجوا الاكثريه على دي بلاتفورم معروفين وابار ان جو الباقي كل خرج جون سيبور اللي باش نختار معناتها باش نحكي عليهم الباقي كل اخترت 10 جو باش نحكيو عليهم. قلت بون 10 يمكن سنكمل باش نشدوا ساعه كان ما خلطناش نحكيو على 10 تو نحاولوا نكملوا من بعد مي فوالا مي ليدي سي باش نحكيو على دي جو خرجوا اون سيبور فيزيك زاد بون يمكن فما زوز ما خرجوش اون سيبور فيزيك قاعد نخمم وكهو لي تيتر ما اخترتهمش وحدي خاطر حكينا فيهم شويه يا ميكائيل اللي بالضبط. اقترحها وفات كيلكو تيتر حكينا مع فروجه فروجة مع اقترحت. محمد سامح. والافونتاج كي نبدا نحكيو هكاك ساعات فما حاجات تبداو في مخي ولا نعرفهم اما نخممش فيهم سبونتانيمون خاطر ما نلوبش نخمم في لي جو كي مون ماركي على الاخر وفينالمون يا دي جو كي يستحقوا باش نشوفوهم اليوم. فوالا دونك هذا هو الموضوع انت عندك انت سي كوا لي جو وات ذا والله انا جينيرالمون سا قلتها لك ديجا من الفوت براتيكمون. عارفين شنو معناها كاسكون فا بريزونتي سامدي. قلت لك كريم راهو سي با مون جونغ، انا ريالمون ياسر كلاسيك في اللعب، معناها حاجه اللي نشوفها ياسر بيزار جينيرالمون انا بعد عليها ما هكاك سي ان شوا. معناها ما نذكرش هكا ان تيتر اللي جو بو لو كلاسي وات ذا فاك. مي les quelques-uns اللي plus ou moins كروازيتهم تاع après c'est personnel، انا قلت لا فاك. je préfère pas نلعب ولا j'adhère pas au concept. جينيرالمون هكاك نتاع حكايات بيزار على الاخر، معناها نتاع ستيل حاجه تشكيك، معناها مانيش ندخل في الديتاي خاطر فما ان تروك اللي في tu vas en parler انت. مي كروازيتو انا à un moment donné انت انا ما نسويش روحي نلعب هكاكا معناها. ترجع après c'est un تشد choix. منات تشد منات وتعدي ساعه اثنين ثلاثه لا على لا نو impossible، امبوسيبل. لا لا ben, je préfère نمشي c'est pas que نلعب كل les triple A ولا لا pas du tout. par contre je préfère jeu مش معروف، je le découvre avec des vraies mécaniques ولا كل ما تفيش شي حاجه bizarre. c'est un choix زاد. فهمتك واضح ما انا هذاك عكسك علاش انا قلت عكسك لكم راني انت انا اي عكسك انت. جو سوي اتيري بار لي بيزاري هكا اي حاجه هكا ما تجيكش على البال تراها نفرح انا كي راها ديجا نشيخ عرفت. وفما حاجات نشريهم بالرسم الوغ ما عندي حتى فكره لا على الجيم بلاي لا على البون سون لا على حد شيء مي جوست لو كونسيبت في حد ذاته ولا الاسم والله ساعات فما ان جو معناتها بالاسم بركا شريته ما غير ما نشوف شنو ديغيير فهمت. اي
عارفش عندي انا سافي بارتي كمان زاد من الشاغ نتاع تو ديكوفر حاجات جديده وتخرج من بخلاف لي تريبل ا حتى تخرج من الكونفونسيونيل معناتها اي سي سا. تخرج من الكونفونسيونيل تشوف حاجه جديده وتلعب حاجه جديده وصدقني في التيت اللي باش نحكي عليهم ما فما حد شيء موان دو 18 ans كنا نجموا لا انا نختاروا راهو برنامج لا باغ ريفلكس على خاطر سالوني او كور دو لا سمان كوم دابيتود نتاع اسمع كيفاه. قلت لهم والله انا مفهومي مش هكاك، اما اي اي الكونسيرني لا باش لا نزيد نسالو. لا لا سينو لا قلت له راهو انا ما مانيش دو جونغ ا سونسوري، نلفق لكم بلاك موان 18 ديجا محضرها كيلكو بار. نتاع سي بون معناها انا انتوما فوتيتو انتوما فوتيتو مي لي مي تحملوا جيتي سيغ. مسؤوليتكم. اه بيان سور بيان سور. هو فيو البوليميك اللي صار تاع جماعة فتى فيوري والتصاور اللي هبطوا في وسط اه اي الجامعة. امم فهمت، وبوالي ميرسي بوكو ما لا عندنا علينا مش ابارامون. من 18 هذاك عندنا هذاك عادي معناتها اي باش اما كنا نطيحوا نجم فيه نتيحوا ابارامون في اي سوجي. اي باهي باهي اش قولك كان نبداو. كان نبداو بالضبط ما نعرفش فوالا. قداش شكون يتبع فينا كيفاش مي بون ريت De toute ديجا façon, فما il y en a خروج 4 فما personnes, mais c'est pas grave. De toute façon, on va التواجدي démarrer اي parce qu'il y a trop de choses à بي faire voir. Ben, باش نبداو. يظل يظل باش نبدا بال un jeu qui m'a marqué ماهوش parmi les jeux les plus anciens qui m'ont marqué معناتها في السيليكسيون تاعي انا ديجا دوبل ريت وات ذا فاك فهمت ما نعرف سبونتانيمون فهمت كان في اللعبه هذه وهي مش حتى لعبه سي اون سيري كامله سي اون فروجه سي اون سيري كامله اللي ظهرت معناتها في ديبي دي زاني 90 91 92 وخرجت على على البي سي انجين خرجت على السوبر نينتندو خرجت من بعد على البلاي على ساتورن على البلاي 2 وديما تخرج en فورما معناتها فيزيك يقول قائل معناتها حاجه ليسونس مش خايبة. ليسونس مش خايبه دونك دقيقه يقول لي ديجا عندك l'écran juste نحطه اب فول سكرين ان Full شاء الله ما تجينيش screen. بيبليسيتي على Ah, الحكايه. justement, il faut le dire maintenant. Ce qu'on va passer, puisque on va switcher. Je me dis, اي illusion à switch, mais quand même, femme à switch. موجوده موجوده بالضبط. On va switcher, mais bien plusieurs consoles. Donc, on va pas faire du gameplay réellement اليوم. بالضبط On va بالضبط passer des vidéos mais YouTube, mais Kalim il les a sélectionnés. باش نحكيو عليهم rapidement. Et quelqu'un a dit comme le gameplay ou voilà qu'ils aura le parti what the fuck dedans. Ok, donc il est invité à بالضبط des pubs ما تعقدوش. Ben, وسينو نحط اي je te passe en plein écran, هكايا. Le titre c'est quoi? شو انيكي شو Voilà. انيكي سي ان جو ما نعرفش كان ريتو معناتها تو بسايكونوتس بسايكيو وراه معناتها فما دي ستوديو كبار برشا ان فيت وشو انيكي سي كوا سي ان شوت سي ان شوت ديم اب Ok. basé dans un ما نعرفش معناتها اللي ديفلوبيه ان فيت ما نعرفش عنده في مخه يظل لي مغروم بالشوت ديم اب مغروم بالكولتور فيزيك حديد برشا ومغروم بشويه اصلاحات وشويه حاجات بيزار معناتها مختلفه ان فيت بصفه عامه. ما نعرفش كان عندكم الصوت ولا لا. البوند سون ديجا تعطي فكره على قوي شوية. C'est bon. آه... فوالا من غير ما نسبويليكم ان فيت ديجا الانترو هذه Ok. البات جرافيك انا حاجه تعجبني على الاخر معناتها كي نرى وجوه كيما هكا شيخ معناتها شيخ ضحك من الاول. Ok. واضح. بس لازم فما مكتب لازم فما اي سي تيبيكمون جابوني باش نحكي لكم على برك حاجات سي جابونيه. كولتور جابونية، هي حتى من الزربية اللوت هذيك جابونية على الاخر. شوف معاك في الديتاي. باهي. بون بعد ما عنديش تراديكسيون كامله وعمري ما لوجت ان فيت باش نشوف تراديكسيون شنو هي. هو اصلا لي شوت ذي ماب شفت انا من هنا ديجا نسكر على الكونسول. ما علينا. بون اي اما هما لي شوت ذي ماب اصلا معناتها ديما العباد ما يلوجوش شنو هو السيناريو شنو اش فما داير شنو هي القصه داير خاطر بريتو يقول لك شوت ذي ماب اما هوني مشينا الكاتيجوري ما اعلى ان فيت ما اقوى شويه في الصوت كريم خاطر مش قاعدين نسمع نقص. في البونت سون جمله. لا بالعكس مش قاعدين يسمعوا ابريوري.
Ouais, c'est bon. C'est bon. Ben. Donc il y a eu plusieurs versions. Alors, il y a même plusieurs معناتها jeux خرجوا من عام 91 ل 92 اول واحد. Les plus réussis ou les mieux réussis هما على البلاي 2 Mhm. ومنهم هذا. دونك هوني تختار الديسبوزيسيون تاع en fait كيما تلعب بغراديوس. Mhm. صوت قوي برشا عليا، عندي روتور قوي في اي دونك وقتها ينقص باش وكا. نقص. دونك كيما تختار غراديوس en fait تختار التيب نتاع الديسبوزيسيون، سامحني، نتاع السلاح نتاعك. لا سيتي سا في ليكرون دو تيتر، وعندك لي دو بيرسوناج هذوما هما en fait الفيسو نتاعك، وهذيك البول اللي في الوسط هي اللي يخرج منها ال الواحد سي سورت دو لازير. من بعد عندك سلاحات مختلفه. سي ان شوت معناتها دي بلو كلاسيك. دقيقه نقدم شويه بالكش، بون هو بون قريب يبدا، مازال كيلكو سكوند نخليه يلانسي روحه وحده. سي ان شوت دي بلو كلاسيك. سي جوست لونفيرونمون والحاجات اللي فيه اللي هما يخليوك، لي ديتاي اللي فيه en fait يخليوك تدخل بعضك ساعات. Et c'est très bien réalisé là, hein. C'est très bien réalisé. Ah, comme tu vois, en fait, عندك des power-up, عندك des armes différentes, عندك les scrolling parallaxe مثال اللي مزيانين، graphiquement مزيانين مزيان، برشا، لا لوكس. وحتى في الصعب نتاعو en fait c'est un jeu معناتها صعيب، مش جوست عملوا جو جوست على خاطر الكونسيبت حبوا يحطوا زوز بدي بولدي يلعبوا فوالا يلعبوا في ان شمال. فوالا انا فوالا عندك هذيك كان ليموريان، عندك حاجات بيزار هكا. هو اللعبه كلها بيزار اون فيت. البيستير بلوتو، الحاجات اللي يخرجوا لك على الاكران الكلهم بيزار. واللي قاعدة تتشارج هذيك سي ان واحد، سي ان نتاع بونus، سي سا نتاع ان كو سي ان سبيسيال. سبيسيال، سي ان كو سبيسيال. سي ان كو سبيسيال. اي غرافيكمون تنجم تقول معناتها تقولش عليهم حاجات ملصقه، عرفت، حاجات زايده. ايه حتى لي مي كولور، حتى لي كولور تحسهم باستي شوية. تري كرياردي تري كرياردي. فوالا دونك حيوانات. يا دي بوس ميتيك. من بعد زيني نذكر انا الفيرسيون بالضبط خاطر انا لعبت برشا. يمكن يظهر لي على الساتيون، على سيجا ساتيون، فما ان بوس فينال هو بيبي صغير en fait مثلا. مي بون c'est complètement what the fuck, hein. Si vous voulez du what the fuck, là vous êtes servi. Vous êtes servi. Juste باش نقدم شويه نشوفوا ان بوس مثلا. اي فوالا. ابخي ما تسبويليش كمان. لا جوست هذا بوس الاولاني en fait. مي فوالا عندكم فكره على بوس كيفاش معناتها. جوست جرافيكمون هو كيفاش. سبايدر مان اما هوني عندك وجه وغادي عندك وجه اي بريف. هذه هذا اول شوا، اول لقطه. ما نعرفش شنو هما لي كومونتير، ما نعرفش قولهم العباد في هذا ابخي يعرفوه بيسكو ولا. فما ان ديكالاج. جوست نقدم شويه تشوفوا ها معناتها نعطيك لي كومونتير. طحت على بوب. اي سي با غراف توت فاسون هوب نحي كيكي لي كومونتير نتاع. On dirait c'est un Gradius mais modé maison. سي سا دونك هوني C'est مثلا رجعنا هاو du الجماعه هاو Psycholux. ان بومبيي مش لابس الحوايج الكل، جوست لابس التوني نتاع البومبيي. كان ثم طفله اللوطه، طفله صغيره. بون فوالا سي ان جو ويتلعب. راهو لا فيرسيون ساتيورن انا اكثر لعبت على الفيرسيون ساتيورن. الفيرسون هذه ما كملتهاش. تو هذاك مثلا كيما بون بريف. Ah, c'est bon. Il y en a qu'un petit en tout cas. فوالا كهو. خلينا نحيو البوان بلان ايكرون، نرجعوا نحكيو شويه، نشوفوا شويه دي كومونتير اب باش نرجع نبدي نشوف ليكرون تاعنا. دونك خرجت من Hop, on est رجعت l'écran. فوالا. نحيت البارتاج. On dirait Gradius. Bon, ouais. Pour moi, c'est une série كاملة معناتها لازم تجرب. لي جو كلهم فما حتى على سوبر نينتندو قلت لكم. دونك كنت نجم نحط الفيرسيون سوبر نينتندو نجربوها. مي بون بعد برشا لوجيستيك علي انا. فوالا فما شكون الى في اتونسيون كيفاش اللازير في الاخر كيفاش قص. عجبتني على الاخر. ما عرفش شكون من الاولاد ان فيت.
il a remarqué. Il y a plein de détails. Là, c'est riche en détails. Mourad Mahouichi. Ah, ah. Comment le Donc, laser s'est réduit vers la fin. voilà. Mais غير ما نقولوا شنو هو الديتاي تاع العباد يعاودوا يتفرجوا يعاودوا يشوفوا. Mais pour moi, c'est quelque chose de. Ben, ça fois mon coup, il doit les il a identifié un des titres اللي باش نحكيو عليه je pense خاطر لازم نحكيو عليه هو دونك سأل راهو قال فما دريم فما دريم كاست كاست وانا قلت له اي. كاين نجم يزيد عملها ان بو بلو سوبتيل فماشي جو يتلعب بالميكرو للي لعبوا بالميكرو للي يعرفوا هذاهم لي جو يلعبوا بالميكرو ان دي رار دي جو اللي يلعبوا بالميكرو كان تحب نجموا يمكن حتى اون سويتش باديو ديريكتومون على C'est comme tu veux, c'est comme tu veux, c'est comme tu veux. بركة نعمل طلع هنا على on va parler de ça juste نلقى الجيم بلاي انا حضرتهم en fait plus ou moins tu vois une partie de gameplay bon c'est un jeu je vais me taper de la pub ah non donc c'est كده je me partage Tout de suite. l'écran على c'est la Dreamcast, hein. c'est ça c'est jeu à Dreamcast Semen. exactement donc c'est Seaman c'est quoi bah déjà يتلعب بالميكرو سي كيما خرجوا لي جو نتاع الكليب هذوك شو اسمهم اللي على الدي اس وعلى بون نسيت اسمه كلي تربي كلب هكا وتلهي اي انا لا مش انا مي بون. بالضبط نسيت اسمهم مي بون بريف هذاك هو C'est une Tamagotchi هكا évolué. بالضبط هذا كيف سي ان تاماغوتشي والتاماغوتشي هذا en fait c'est considéré comme un animal de compagnie يعيش في اكواريوم في فيفاريوم نتاع اللي يلقاو فيه شو اسمهم لي تورتوس والحفايات والفاس هذاكم دونك يمكن باش نقدم شويه كيكا نوريكم دي بارتي نتاع جيم بلاي ان فيت يتلعب كانشي بالميكرو بالسوري كوا بالواحد تعدي بوغ انتراجير مع الحيوان هذايا وباش تكبروا والحيوان هذايا قليل تربيه والحيوان هذايا عنده وجه عبد ان فيت فورمه حوته وجه عبد دايوغ يا يو دي ميم ريسامون وقتها يحكيو على جوست نقدم يقدم ستيل باش يشوفوا الوجه نتاع خاطر يمشي ويكبر فوالا ها وجهه الناس الكل تعرف الوجه هذا فوالا وكي تقعد تلعب برشا يمشي ويكبر كي تقعد تلعب برشا معاه يقول لك اطفي الضوء وبرا قيلني كي ما تلهاش به برشا يقول لك وينك ما عادش نجم نعيش من غيرك وبون برشا بلاده فوالا سي ان جو وات ذا فاك على خاطر سيريو كريم لعبتهم فازت هكا تحسك ضيعت برشا وقت عليه نو تجربه ولا تجربه باهيه تحكي معاه تحكي معاه يا دي كونسين يا دي معناتها حكاياتي وي دي كونسين يتقالوا بالكلام وكهو هو بيدو يحكي معاك مرج ولا ما نعرفش شكون من الاولاد يمكن صفوان ديجا لعب صفوان قاعد يبارطاجي في الكومنتي بالضبط مي فوالا اون تيرم دو وات ذا فاك لا اون اي سيرفي ان بلوس سي ان جو اللي خرج على دريم كاست ما خرج على البلاي 2 il a même كيف فما ابليكاسيون تاع ميكرو زادا على البي اس 2 ما نعرفش عمري ما لعبت على البي اس 2 على الدريم كاست اي على البي اس 2 وهكا نشوفوا سي ديرانجون كان ميم ما نعرفش سي ديرانجون ترى هكا وجه يجيك بيان سور bon voilà ça c'est un jeu حكى عليه فروج انا نسيته كويس بالضبط جي با بونسي من الاول فروج قال على الدريم كاست فما سيمون جست خلي شويه صوت named Jean-Paul Gasset who was trying to raise me and he made this cage to hold insects and there were a lot of really tasty looking insects in it.
Is it still there? Can you take a look? Okay, so after a while, some moth larvae will start growing in there. When that happens, use the L trigger to switch screens and... ولي فصل لك Oh, you're crushing me. Let me go, you jerk. What are you doing? Put me down, air sucker. بون فوالا خلينا نرجعوا للمين سكرين. دونك ما نعرفش قالوا الولاد انا جوان هذه صفوان جوست قال il se peut que ماهوش موجود كان على دريم كاست. خرج زاد على البي اس 2 وخرج حتى اون سويت على البي اس 2 وخرج اون فيرسيون لا خرج اون اوكسيدون خرج في امريكا من بعد ما نعرفش اسكو خرج على البال في الاوروب ما نعرفش اوكي مالبولي بالضبط ما نعرفش شكون قال مالبولي باستيول مي تري مالبولي معناتها قله التربيه نيفو ماكس في قله التربيه. مراد محويش يا مراد زيد الادون هكاك انا زيدوا الادون امان في اول الفيديو اول معناها اخرجوا جوست من اللايف في التيتر نتاع الفيديو في الانترو من الاول فما ان فيت اون كونسيني كيفاش تزيد ستريميات في فيسبوك يولي هكاك لي كومونتير يخرجوا بالليزيكان الاسم ما نعرفوش شكون ورا الكومونتير بالضبط. احنا في اللايف ما نشوفوش مليح الناس الكل. بغيت ما حكينا كان على دو جو في قريب نص ساعه دونك قريب نص ساعه يفو اكسلري لا كادونس نعطيو الليسته للشباب بالضبط. نجربوا نحي البانيير انا اللي حكيت عليه باش نسكر هكاك اي هكاك tu te concentres je me concentre exactement. وين نمشيو دقيقه برك. فما حاجه نحب نحكي عليها من الاول خاطر باش نقعد نضحك عليها برشا فيت اللي هي كي وقت اللي اكتشفتها دخلتني بعضي خاطر هو سي با تو افي ان جو en fait في اليابان عندهم غرام كبير باللي جو دو كورس والحصنه ولي باري لي باري على برشا حاجات. فما حتى دي كورس نتاع باتوات صغار اللي فيهم موتور دو شوفو بركه عرفت ويعملوا دي كورس نتاع لي باتو ذوك صغار ويبداو يحطوا قمار وبرشا قمار في الحكايه هذيا. جات مده خرجوا ان جو اللي هو على براوزر بركه معناتها سي با ان جو سور كونسول سي ان جو سور بي سي على براوزر وكل مره يحطوا لك دولي باش نبدا نلانسي ساعه فيديو ونبدا نحكي فرطق باش العباد تفهم خاطر سينو العباد مش باش تصدقني. دقيقه برك سي با سا فوالا سي سا دقيقه بركه جو ماسيور لي بريمير فيديو سي بون نجم اتبارتاجي نادر tout de suite. اوكي دونك لو كونسيبت التيتر اللي هو هاو تحط جابان وورد كاب يعني بليزيور يعني 1 و 2 و 3 اكثر حاجه ضحكتني en fait جابان وورد كاب d'ailleurs c'est sponsorisé par الجيرا اللي هي كما تقول انت لاسوسياسيون تاع لي كورس هيبيك في اليابان تاع الحصنه. يا با مال دو جو جيرا خرجوا على السوبر نينتندو حتى من بعد مغربين برشا بلي جو تاع الحصنه. دونك يقول قايل جو تاع الحصنه كيفاش وهذا كانش على الانترنت شنو البرانسيب. لو برانسيب سي كو في اول الجو باش يقترح عليك فوالا باش يقترح عليك ان فيت دي بيرسوناج اما فوالا لي بيرسوناج ماهمش حصنه معناتها ماهمش حاجه نورمال ان فيت ويعطيك لي ستاتيستيك نتاع كل واحد في اول الطرح وانت بعد باش تقول شكون باش يوصل معناتها بالاعاقات هذه كلها. فما برشا اعاقات برشا حاجات تضحك برشا حاجات ما تجيش على البال. فوالا حصان دوبل مثلا فما حتى حصان اطول من هكا من بعد ما نعرفش نشوفوا في الفيديو هذه ولا اخترت دو فيديو ان فيت باش نحكي لكم. وكل واحد ان فيت عنده دي ستاتيستيك هكا كل واحد جاي من بلاد وكل واحد عنده حكايه وانت من الاول ان فيت تختار تقول شكون باش يخلط الاولاني وكا وفي الاخر عندك في الاخر فما كان واحد بركه يربح فهمت هو اللي حط فلوس بيان سور هو اللي يربح. دونك سي ان جو بلوتو جو نتاع قمار بازي على دي فيديو يتعداو على الانترنت سور البروزور انترنت فوالا. دونك هوني يقدم لك في لي بيرسوناج نتاع الكورس هذايا راه يعدي كورس كامله هكا راه هذا ما نعرفش كان
يعدي كورس كامل هكا معناتها انا نحب نخليها كلها الفيديو هذه وحتى الفيديو اللي بعدها خاطر عندي واحده اخرى اخترتها ياسر عنيفه. فوالا هذا بيرسوناج ياسر مهم ياسر مهم. دونك باش يلعب مع الحكومه الاخرين. وانت وزهرك يربح ما يربحش انت ولي ستاتيستيك ما يفهمش برشا في الجابون في الجابوني. دونك ما نجمش نقول لكم فما نوتاسيون لي ستاتيستيك نتاع اكسيليراسيون نتاع اندورونس نتاع هذا شوفال دو 3 جمله شوفال دو تخوا. اي جمله والله فيه الهون على الأقل. Et en fait, il y a même, pour ce jeu-là, il y a même eu des DVD de compilation où ils te verront, des DVD de compilation ils te verront au Japon. Où là, vous pouvez mettre la main dessus. Bon, c'est interdit aux moins de 18 ans avec il est flouté. Ok. أما هكا يقعد flouté في الطرح الكل. Donc tu peux imaginer شنو هي فيه. اللي تحب اللي تحب اللي تحب. عاد فوالا دونك سي حاجه هذايا بون حسن بست مساقين. En plus en forme de tonneau. Bon, مش حسن apparemment عباد في وسطه معناتها يتحركوا. بهلول هو على اليمين. اي كانوا دونك خرجوا دي كومبيلاسيون تاع هكا وحاجه تضحك معناتها انا نحب نحطهم نقعد نتفرج ونضحك وحدي. دونك سي با ان جو دون سونس باش نشد بنات وباش نلعب. دونك لا سي بلوس ان جو باش نتفرج فيه. en tous les cas c'était ça le principe. c'était باش تختار على عباد. بريف بعد نوريكم كورس ان فيت كيفاش تبدا كيفاش. بون هذا اخر واحد هو ننزل واحد اخر بعد نحط لكم ديريكت الكورس. ولا تبدا هكا الكورس. سي با يملك كنحط لكم الصوت زاد خاطر الصوت مقصوص. نو هذا سي با مش الصوت الاوفيسيال. مون فيت فما صوت اوفيسيال فما جمهور فما فوالا. دونك الفوق تشوف الفي دونسومبل واللوطا تشوف هم يعملوا فوكس على certains personnages. Voilà, c'est ça le principe. باش نشوف لكم فيديو اخرى خاطر من بعد يجي وقت راهي تاكل بعضها معناتها. مثلا هوني فوالا هوني جا وقت اللي كلت بعضها خاطر عثر طاح الاخر. اليتي جاي من بعيد بيده هذاك عنده افونتاج في الدرع. C'est sûr. Donc c'est total n'importe quoi. C'est vraiment total n'importe quoi. وهذيك القوة نتاع اللعبة هذه en fait. هذاك عمل توربو الاولاني. دونك عمل توربو. اما اليتي خالط عليه ما نعرفش شكون باش يربح. ما نعرفش شكون باش يربح. فما الاخر عمل توربو فما الاخر بلع من غادي. كاريمون بدلها. فوالا دونك سي سا ميم با كاملو. دونك الجابوني يربح. خلينا نطلع نشوف الفيديو الاخرى. دونك كنت نجي بلان ايكرون نحط شوف الفيديو الاخرى اسكو فيها بيب ولا من الاول. دونك اسمه جابان وورلد كاب et c'est un oui on peut dire que c'est un jeu donc on a عندي بيب صغيره لحظه. سي بون نجم نعاود نحط البلان ايكرون الاخر شويه باش نحكيو في ساعه عندنا لي جو الاخرين زاده. جوست كيما العاده. دونك فما اون بريزونطاسيون تاع لي كونكورون كلهم ومن بعد يبدا الطرح ومن بعد يبدا الجو. بون هذوما حصلنا بريسك عاديين مي هذاك هذا شنو اللي طيح. فوالا c'est quand même what the fuck hein. c'est what the fuck. واضح. ثاني هذا حاجه لوكس الكلهم كرذونه فات. بريف anyway كاهو فيه بركه في هذايا نتاع التتر اللي بعده ما نعرفش ولاد ديكو شنو قالوا شنو ما قالوش.
ينبروا براتيكمون عديت لي كومونتير اللي كيك باهي باهي باهي. اوكي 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 اوكي. باهي شنو باش نختاروا نيكست؟ خليني نخمم باش نخمم فيسا. يمكن باش نحكيو على على مثلا لو جو اللي انا حطيت الاغنيات نتاعو الويكاند اللي فات في اللايف نتاع الحاجات qui, comment dire, les bandes son, dans le blind test. Voilà. Donc, ça, c'est un jeu qui m'avait marqué à l'époque. بالرسم معناتها حرمت باش دبرته من الاول دبرته en import ومن بعد زهري en fait il a eu un portage في européen. C'est Katamari Damacy. Donc من بعد il y a eu plusieurs et juste معناتها même كيفاش تحط l'écran ما عرفتش نحط déjà l'écran اللي نادر tout de suite. live. Donc c'est un jeu fait par Namco. Et donc, Namco, ce n'est pas le seul jeu What the fuck fait par Namco. Ça, c'est un jeu. Spécialiste. تحسهم عندهم دي كوتيوم تحسهم عندهم ديبارتمون سبيسيال نتاع الجو هذا ديبارتمون ما نعرفش شنو يتكيفوا فيه ما نعرفش لا كرياتيفيتي بالرسمي وصلت للنيفو مع اللعبه هذه معناتها دونك اللي ستريسي من التكان يبعثوه لديبارتمون هذا يظهر لي اللي عمل بيرن اوت اللي عمل بيرن اوت يا خويا هذا لاكسي donc c'est Katamari. Donc Katamari, déjà l'histoire نتاعو حكايه من رائعه اللي هي en fait لي هذا كريم c'est ça et donc le scénario déjà في حد ذاته خلينا نقدم شويه نشوفوا ديريكت الجيم بلاي الفاز نتاع الجيم بلاي. Donc le scénario اللي هذا c'est le maître de l'univers le roi de l'univers اللي في قالب سكره en fait عمل غلطه il a éliminé toutes les planètes نتاع العالم الكل en fait نتاع l'univers اكا وتويكا. دونك هذا عنده واحد من لي كوزان نتاعو هذاك اسمه كوزان الصغير الاخضر. دونك نشوفوا فيه هوني بالصغير بالكل ورا الكره ما نعرفش نشوفوا فيه هوني بالسوريه باش فوالا فهمت. وعنده الكره هذيك يبدا يدور فيها الكره هذيك elle va absorber اي حاجه اصغر منها. C'est ça le principe تاع الجيم بلاي. il va absorber اي حاجه اصغر منها كي تعدي عليها elle va l'absorber. ومن بعد ما هي au fil de temps قاعده تكبر نو exactement plus elle va absorber حكايات plus باش تكبر. دونك من الاول تبدا بون انا اون بلوس لعبت برشا وي لوف كاتاماري مثلا اللي نذكره مليح خاطر تبدا في الدار تبدا في البيت اون فيت. دونك تبدا بالستيلوات تبدا بحكايه دي جو لعب صغار في البيت وعلى قد ما تمشي على قد ما تكبر على قد ما تخرج ومن بعد تولي في الجنينه ومن بعد في الحومه ومن بعد تولي ديار كاملين اون فيت تعملهم هكا ومن بعد توصل ان مومون قبل ما توصل اللعبه اون فيت بيان سور باش تدور على لي زوسيون على لي كونتينون جمله وتبدا حاجه تمشي وتكبر فهمت. sachant que انت كل ما تعمل عندك دي زوبجيكتيف معناتها هو باش يعطيك دي زوبجيكتيف نتاع تاي ما نعرفش كان تراو هوني في على الجنب هوني en fait لازمك تخلط 15 متر سي جو با دي بيتيز وانت تويك 1 متر 21 سنتيمتر فهمت. دونك لازمك تخلط هذاك وعندك توقيت معين وعندك دي حتى اسمهم دي tu peux débloquer حكايات en récupérant des pièces particulières ou un nombre précis par des pièces particulières où il y avait qui m'a taoué qu'en fait ce sont play ce sont les trophées voilà qui m'a taoué les trophées à play à l'époque tu avais des trophées hackers ou des challenges ils m'ont تلعب 8 سوايع en fait باش تلم le maximum تاع وبلاش نلعب 8 سوايع ورا بعضهم باش تلميت الماكسيموم تاع نواره حمر ولا نسيت شنو الحكايه bon bref c'est et ce que j'adore par-dessus tout Symphony c'est la bande son ما حطيتلكمش البوند سون. Le bon son, c'est quelque chose. attaque فضوجة commentaire بس وين ندوخ c'est ما نعرفش تحط تلعب لو برانسيب الغناء الجو الكل ما عادش تقف c'est ça كيما مونكي بول لايك مي هذايا البروبليم سي كو مونكي بول مش علاقه لا لايك هو قال لايك سي با ريالمون مونكي بول حاجه اخرى عندي انا خاطر عندي انا en plus الجيم بلاي il est très pratique باللي جويستيك والفلس اللي يتلعب facilement en fait
فاسيلمون باش تتعدى من زون لزون لازمك تكبر ان سيغتان فوليوم باش تنجم تتعدى وتنقز وتهز الباب معاك ولا ساعات الباب يتحل كيما تو. بغيف مي انا من الاول دونك اكتشفت كاتاماري داماسي اللي عندي هون الفيرسيون داير خذيتها من تونس بوغ دير اون فيت راهو ساعات يبدا جو رار على الاخر تلقاه في تونس ب 15000 و 10000 ما نحبش يبيع. ما عندي انا سي ان جو تري رار كاتاماري داماسي هوني. وبيان سور من بعد كل ما خرج على اي فيرسيون خذيته على كسوا PS2 PS3 PS4 PS Vita PS4 non ما نعرفش لا ما خرجش PS4 PS Vita bref PSP ما نجمش ان فيت كاتاماري لازمني نلعب كاتاماري زوكم انتم زاد راهم تجربوه معناتها سي ان جو كومبليتمون وات ذا فاك سورتو في السيناريو في الحديث الكلام اللي يتقال سي الحاجات اللي كنت كروز ما نعرفش العباد على ليبوك اللي يخدموا في نامكو باش نقص الفيديو نادر ما نعرفش العباد اللي يخدموا في نامكو وقتها كيفاش عملوا باش خرجوا لعبه كيما هكا ما نعرفش ما تو مازلت مانيش هتشوف لي كومونتير ولا نو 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 ماني نعدي مش بلان نعطيك ايكران نبدا مش بلان نعطيك ايكران هاني جيت تو دقيقه باش نجي تو البلان ايكران لحظه بركه نحي هذا هاي ريتروميك est une projection d'un gâcheur qui absorbe باهي ماشي في السوق هذاك الجاشار لا في السوق اوبشن نوريك نضال جاوبوا جاشاتاري مش كتاماري جاشاتاري. مي والله ننصحكم نعرفش شكون لعبوا كتاماري مي حاجه والبون سون ان فيت راهم معناتها اختاروا لي بلو غران ميوزيسيان في الجابون اون دي بلو غران ميوزيسيان في الجابون ان فيت في الجابون يفو سافوار زاد الصوت عنده اكثر الكونت المراد عملوا على البي اس 2 مراد يلا في مراد صاحبي محويش يلا جوي صاحبي مراد صاحبي دونك كنت نحكي لي في الجابون الصوت ان فيت عنده اكثر قيمه الوجه معناتها لي دروا دوتور على الصوت اكثر من لي دروا دوتور على ليماج في الجابون. اي دونك ننصحكم تاخذوا لي فيرسيون هذوما خاطر باش يجي وقت ما عادش يوليو اكسيسيبل حتى اللي تيليشارجيهم اون فيرسيون ما نعرفش انا معناتها نيميريك يمكن بعد ما عادش يخطوا عليهم. باغي جي لا فيرسيون بي اس 2 que j'ai testé mais pas profondément يلزم تمشي اكثر من هكا. سي ان جو يستحق ويل اوف كاتاماري يستحق وحتى توت لي زوتر ايتيراسيون وكل مره فما حكايه جديده كل مره لو روا دي كوسموس هذايا عنده حكايه في قالب سكره في قالب غلطه في قالب بريف كل مره حكايه ضحك. Mourad est en train de reconnaître jusqu'à maintenant tous les titres what the fuck. Oui. en plus جاب لي فكره قال علاش ما نختاروش لي ممبر وات ذا فاك نتاع الجروب نعملوا لايف معاهم ما يحبوش يجيو حد نحب يجي احنا موجودين باهي خلينا نعمل طلة دقيقة بركة نشوف شنو هو التيتر الجاي بام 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 بون فما تيتر انا يضحكني ان تيتر اللي وانتر بارونتيز الاولاد ساعه خلينا نذكركم بحكايه راهو فما لي جو هذوما سيغتان اسواهم غادي من اي ساعه قبل سختان هذا حنشدوه بكلمته شفتوا هذا دقيقه زين نرجع خاطر حتى تروحي اي يرجع اخويا Je veux bien venir si vous voulez. اي اعطينا الاسم خاطر انا عندي كان فيسبوك هذا مراد محويش اي مراد امان ده سيء قمرتك الجمعه الجايه نعملوا برنامج الجمعه الجايه لا ما يلزمنا نتكتكلها الجمعه الجايه في مخي فكره ما يلزمها برشا تحضير مي سا فاني على الاخر يلزم الولاد يعرفوا راهو نحضروا شويه راهو ليزيميسيون ما حتى كان الفكره نتاعهم بالضبط هو خرجنا من الكونسيبت نتاع تولك نورمال علاش بور دو ريزون برينسيبال دو موان بالنسبه لي انا حسينا اللي في الانتراكتيفيتي نجيبوا برشا عباد يسون انتريسي ويكومونتي وكل اش معناها انتراكتيفيتي وقت اللي انا كومونسي هكا نوريو في دي جيم بلاي وقت اللي انا كومونسي دوني لي هيدن جيمز وقت اللي لعبنا البلايند تيست الجمعه اللي فاتت سي نورمال سي ان كونسيبت اللي
Tant que c'est interactif, tant que c'est intéressant. C'est normal, c'est naturel. De deux, on a essayé de lever la barre شوية déjà قالوها الأولاد الجمعة اللي فاتت قال في البلايند تيست on a tellement levé la barre اللي بالرسمي باش نتعبوا من بعض. خاطر خاطرنا في بيريود نتاع كونفينمون. اش معناها نتاع السبت 8 نتاع الليل ما فما حد سي با فري كانك ماكش موجودك انت ما عينكش باش تكون ولا تي با انتريسي بار لو كونسيبت ما فماش هذايا قهوه وعرس وسينما وعندي والفازات قضيه. الكل وعندي قضيه صحيت دونك هذاك علاش هكا اون اسيي دو سورتير شويه من لي ديسكسيون العاديين نتاع ديبا ونحكي وكل. Sauf que ça demande certes plus de préparation. خاطر un contenu كيما هكا نحضروا له ما نقول الجمعه كامله مي البلايند تيست تاع الجمعه اللي فاتت كمان قطعنا شويه معناها. من نهار لحد ذاك ليدي اللي عندنا توا في مخاخنا pour la semaine peut-être à venir ولا l'une des semaines à venir ça nécessite تحضير alors là والمشكله تحضير يلزم زوز من الناس بركه خاطر البقيه ils vont participer plutôt في الانتراكسيون ما ينجموش يكونوا يحضروا كمان فهمت كيما البلايند تيست البلايند تيست نتي انا وكريمه كهو علاش على خاطر سي بور دوني بلوس دوبورتونيتي للعباد الاخرين باش يشاركوا دونك فوالا وي مي دون tous les cas voilà حبيت نقول نحضروا شويه اللي نعملوا فيه به. تنجم تشوف الفيديو حطيت كان لي اسمه يبدا بالبيزار شويه اي كا بالضبط. Donc بالرسمي اسمه كا en fait c'est ka qui veut dire en japonais en fait moustique ناموسه. C'est un jeu يحكي en fait c'est un jeu c'est un jeu نتاع عيشه ناموسه tout simplement كيما الجوت سيم بون جوت سيميلاتور سي لازم كنا نجم نحطوه في الوات ذا فاك جوت سيميلاتور mais là en fait c'est un mosquito simulator d'ailleurs خرج en Europe خرج aux USA il a vraiment été distribué worldwide et d'ailleurs sous le nom de Mr Mosquito donc ça c'est la version ما عرفتش كان PAL ولا US et en fait c'est la vie d'un moustique في الصيف اللي لازم يشارجي روحه وفات مليح باش ينجم يتعدى الشتاء ويعيش عند جماعه يامادا دار يامادا هذوما عائله في اليابان. Safouine قال لك c'est parmi les jeux de lancement de la PS2 en 2002. 2002 oui mais c'est un jeu راهو معناتها تكنيكمون مخدوم مليح donc techniquement graphiquement مخدوم مليح الجيم بلاي مخدوم مليح et c'est un moustique يخلط يدخل للدار ويلزمو يستنى العباد en fait يبداو راقدين ولا يبداو ما يتحركوش برشا donc يلزمو donc sucer le sang نتاع العباد. اذا كان العباد يشلقوا بيك en fait تولي en mode boss mode donc لازم تتعارك معاهم ما لازمهمش يقتلوك. عندك ديفي donc نجموا يقتلوك وينجموا حتى يقتلوك اون دور من معناتها من البوس مود كان يتيحوا بيك تعمل برشا حس كي تبدا تدور تعمل برشا حس ان فيت ينجموا فيت يشلقوا بيك يقتلوك هكا. ومن بعد عندك donc ça c'est le premier niveau. Bon, il y a des trucs un peu moins 16 on va dire مش تو في البارتي باش احنا باش نوريوها mais فما des trucs on va dire un peu moins 16 ans في اللعبه هذه اللي باش يمشي بعيد في اللعبه. Et voilà, tu as Safouine déjà il a fait illusion. قال en plus مش بالضبط قال en plus il pique dans des endroits un peu spéciaux. voilà avec قلت moins 16 ما قلتش moins 18 اوكي هكا هو البرانسيب هذا هو فك انت تسوق في الموستيك هذا ترد بالك ما تضربش روحك في برشا بلايص ترد بالك ما تعملش برشا حس خاطر كي تعمل برشا حس en fait يشلقوا بيك كي يشلقوا بيك الديوري نتاع الطون دو سيسيون ينقص فهمت دونك هوني en fait ضرب على الوحده على الشين خاطر فوالا tu peux انتراجير مع l'environnement دونك ضرب على الشين ضل يمشي قيمها ولا حاجه كيما هكا فوالا باش ينحي لها الانتباه نتاعها en fait فوالا تنجم تقوي في الموسيقى شويه تنجم كذا باش تنحي الانتباه باش انت تتعدى انابيرسو بريف اي لو برانسيب سي سا طريقه يمكن باش نطلع على الجيم بلاي اون فوا باش لازمك تختار دونك عندك دي تارجيت نتاع البلايص اللي لازمك معناتها تاخذ منهم الدم فوالا. على اليسار الجوج الزرقاء هذيك ان فيت سي الدوغري دو ستريس نتاع البيرسوناج وانت على اليمين الدوغري دو سيسيون ولازمك تخلط انت تكمل الدوغري دو سيسيون قبل ما يقتلوك قبل ما يقوموا فهمت
Donc, quand tu suces pas assez vite, يشلقوا بيك. Quand tu suces très vite, يشلقوا بيك. Voilà. Mission complete. Mission complete. لازم نقطع. Voilà. خاطر entre temps البيرسون هذاك الريتم كاردياك يوريك اللي العبد en fait ستريس نتاعو قوي دونك شلق بيك فهمت بعد تستنى هذيك ما عاود يطيح اوكي انسي دو سويت عندك تو لي ممبر دو لا فامي عندك برشا حكايات واللعبه الكلها تلعب في الصيف كوا باش تعدي الصيف فوالا ميشن كومبليت وين اما تنجم تزيد منظم منظم منظم. دونك انت جيماجين امبوسيبل تلعب لعبه كما هكا ايه ايه ما نعرفش شكون من الاولاد لازم يعدي وقت على لعبه كما هكا والله ما نصدق. صفوان من قبل كي كومونت دونك apparemment مسكرها الجو خاطر il a donné beaucoup de il se rappelle même حتى les contrôles شنو هما معناها. داكور انا جاتني مده حبيت ناخذ اللعبه هذه بالطبيعه فما فروجه ضماره قال لك موستيك غير سوليد موستيك غير سوليد ويتعدى ويتخبى ويمشي باش نحي النيكرون نادر تو سويت نخلع بالك فازي جو فوالا لعبه ننصحكم بها وتويك لعبه مالوغوزمون ولات اكثر من 100 يورو انا ندمت ما خديتهاش وقت كانت ب 40 ديجا 40 قلت يصير غالي عليا لازم ندبر فرصه معناتها 100 يورو توا اي دونك و سي ان جو اللي لعبته من الاول معناتها بالجرافي وندمت اللي ما فريمون معناتها ما حرصتش قبل على كوبي فوالا ما عرفش الولاد شكون كسب اللعبه هذه شكون لعب اللعبه هذه مي سي ان مست بلاي في لي جو وات ذا فاك اللي نقدموا فيهم فيت اليوم سي ان مست بلاي خلينا نطلع شويه على لي كومونتير من الفيديو نعطيك سي فريمون فور يا دي نيفو قال لك اي دي غو وي جويستيك وي مازمكش تدور فيه ساعه برشا لازمك تدور ومش فيه ساعه برشا مش حسين شطي حلوه منك سي بون انا حطيت الكومونتير وي باهي خلينا نزرب شويه خدم زيد فما عندنا برشا فيديوهات اخرين دقيقه برك نقول لك نادر وقتاش نحطوا بلان ايكرون بون باش تتعدى بان جو ديجا حكيت عليه هنا على الجروب وعملت واحد عملت معناتها ان تيست مع اللعبه اليبوك وقت انا اكتشفتها وقت اللي خديتها اللعبه سي جالجون دونك نجم نحط الفيديو هذا tout de suite. Donc Galgun, c'est un jeu c'est un rail shooter, donc qui m'a The House of the Dead, mais l'حكاية شنو en fait, bon ça c'est Galgun 2, l'حكاية نتاع Galgun en fait c'est انت في lycée والبنات en fait tu dois leur tirer dessus pour qu'elles tombent amoureuses de toi en fait. Ou sinon typiquement japonais. C'est typiquement japonais, typiquement kawaii. En fonction de la zone que tu vises, en fait, l'impact type d'aqua. Si tu vises dans des parties, on va dire entre guillemets intimes, l'impact aqua ou bien sûr, في الليسي الكل mais pas que في الليسي. Il y a des phases برا من الليسي. C'est un jeu à faire. Il y a eu Galgun, l'Owl Galgun 2. Il y a eu plusieurs autres versions. Il y a eu Alpha Vita. Bref, ننصحكم كانكم مغرومين بالغاي شوتر كانكم مغرومين بالوات ذا فاك un peu des choses japonaises. ننصحكم تلعبوا بجالجن. ما نعرفش شنو اخر باش نزيد نقول لكم. نعرف كان عندكم اسئله كان شنو تحبوا تعرفوا على اللعبه ولا انا جوست بون ما لقوتش برشا عندي الكلهم نورمالمون مي لا جي الدبل بيس هوني voilà, c'est un jeu à faire. خلينا نحيو اللايف نحيو plein écran. plein écran. Tout de suite. Bref, donc là c'est une des versions PC. كنت لحظه هوب لقيتها قريبه الفيرسيون هذيا دونك لقيتها قريبه دونك خديتها مي voilà, Galgun c'est un must play بالرسمي c'est un must play. خاطر فما يا دو سكيل معناتها ما تقولش جوست خاطر فما كواي وبنات وليسي واللي حاجه معناتها نتاع تعديت وقت ان فيت. نو با دي تو.
il y a du skill, femme des timers très serrés, femme des situations très serrées, tu dois faire des choix. عندك كيستيونات في les commentaires كاين. Ben, وينهم سامحني. Enfin, un jeu que je connais pas, ça fait. Ouais, Ouais, c'est plus c'est un bon. rail shooter. Oui, c'est un rail shooter. بعد Yandere Simulator, certes pas rétro, mais épique, what the fuck. Yandere, هكا ما نعرفش من زمان نعمل طلع نشوف شنو هو Yandere Simulator. T'es sûr que c'est un rail? Hey, c'est un rail shooter, c'est un rail shooter. Ça fait à 200% en fait. Là, le phase de gameplay, il est radite en fait, mais elle n'est pas très dynamique. خاطر فرد بلاصة en fait. Donc, دور بركة وتيري. Mais il y a des sessions, on fait des couloirs et des sessions, معناتها des في بلايص أخرين. C'est un rail shooter. Ça s'apparente à un rail shooter. Venir à collectionner toute la série. Je connais comment on peut en venir à collectionner toute la série. مراد. مراد نعرف انا مغروم راني بتو سكي وات ذا فاك مغروم بتو سكي اوسي هكا شويه الكولتور نيبون في البلاد في البلاد بصفه عامه دونك فوالا دونك سي لازم en fait en plus ce type de jeu هاني وريتكم كيفاش مستر موسكيت en fait الكوت طلعت لي كاتاماري كوتهم طالعه فوالا عندي انا فوميو ناخذها تو باش نخرج ناخذ لعبه سا سورتي خير من نقعد سنه بعد صومها يغلى برشا صفوان قال لي جي لامبرسيون كو سي تو كي كونترول لا فيزيون نو سي با تو كي en fait عندك ان مينيما معناتها تنجم تخرج شويه على اليكرون على اليمين وعلى اليسار مي عندك شون فيزيون واضح معناها. شون دو فيزيون اما بوزي. انت تقدم فوالا اما انت تقدم امبوزي معناتها هو يقول لك مش تمشي en fait c'est comme un Rez, oui, c'est comme un Rez. D'ailleurs, Rez, bon, je ne sais pas à la what the fuck, mais c'est quand même quelque chose, un jeu très original, Rez. C'est à la fois un rail shooter ou un rhythm game. Il خرج على Dreamcast, على PS2, voilà. حاجة باهية على الآخر. باهي فيسا déjà لينا ساعة هون وأنا جست ما خاطرش اشتر لي جو. bon خليت الوحدة تمشي دونك وصلت لبلاصة موان 16 حب باهي اوكي. لا لا اوكي. en plus de ça ما نسبوليش برشا باهي. لا ما نسوليش برشا بالرسمي تحبوا تضحكوا العبوا بش اسمه جالجون سي ان جو افير به هاي باش نحط لعبه اخرى بلين ايكران طريقه بوبليسيتي هذه ولا بوب باهي. بوب لحظه برك سي بون هذا جو نحيت. لحظه برك خاطر ما نبدل عليه الجو ما عقلتوش هكا نحي البلان ايكران باش نشوف كيفاش نجم نحي البوب خاطر هكا سي بون نادر اوكي. رجعنا للبلان ايكران به dans le type what the fuck عندنا hateful boyfriend hateful boyfriend c'est un شو اسمه هو c'est un jeu de مش نوفيل شو اسمه bref اللي فيه برشا كان شي حديث en fait ما بين les protagonistes donc ما عندك كان شي un écran فيه كلام وانت باش تختار en fonction des choix اللي باش تعملهم في الكلام نتاعك en fait visual novel visual novel donc c'est un visual novel en fonction de les choix نتاعك en fait عندك des fins différentes Fins différentes. ça parle de quoi ça parle d'abord on est dans un monde où ما فماش homo sapiens mais الكائن الحي en fait اللي اكثر intelligence واللي اكثر تقدم في العالم هو البيجون هو الحمام en fait donc عالم en fait فيه كله حمام donc احنا هوني باش اللعبه en fait elle se déroule في كيف lycée donc typiquement japonais فيه حمام وفما un seul être humain en fait طفله بركه دخلت تقرا جديد معاها وهما en fait الاولاد الحمام فكر en fait مضروب في الطفله اللي هي طفله humaine كيما احنا كيما انتم et le but en fait c'est باش تخرج مع الطفله هذيك وباش تحكي معاها voilà donc le concept voilà le concept دقيقه برك نقدم باش تشوفوا donc c'est un jeu اللي خرج من الاول ما خرجش sur console الاخر c'est un jeu plus ou moins قديم معناتها 9 سنين حاجه كيما هكا بوب اخرى désolé نادر C'est pas grave. باش نعديها هذه مازالت في سكوند نعديها بام سي بون
باش يعذبوك توا بيسكو جو تلقاه دوموندي برشا باش يعذبوك بيب. مي خرج على البلاي 4. فوالا سي اون سيمولاسيون نتاع حياه نتاع تلاميذه في الليسي. انا سي ان جو بديتو ما كملتوش، ما عرفتش كان شو اسمه لا اله محمد رسول الله، ياسين دوديش، ما نعرفش كان كمل ولا لا. جو بونس ياسين لعب هيتفول بوي فريند، مي سي ان فوالا سي ان جو افير في الوات ذا فاك. كانوا ان بليس مغرومين بالفيجوال نوفل. سي افير جرافيكمون مش مزيان برشا، سورتو العصافر ان فيت. moi je les trouve pas معناتها، je les trouve pas مزيانين. العباد مزيانين، العصافر مش مزيانين. ولا تقال موجود على ستيم. اكزاكتومون موجود على ستيم، موجود sur PC، mais انا عرفته على البودكات. D'ailleurs, je pense, si je dis pas de bêtises, Jetmode, il était gratuit à la PS Plus. C'était un des jeux gratuits du mois à la PS Plus. Donc, bon, انت وغرامك كان غرامك بالفيجوال نوفل بالكاتيجوري هذه، سي tu dois le faire. كنقدم جوست فوالا الجرافيزم تاع العصفور ظهر لي ياسر ملصق هكا، حاجه زايده. حاسه فوتوغرافيي ومحطوطه حتى. سي سا. باغ كونتر كل شيء الباقي او فيت سي جرافيكمون معناتها مزيان، مخدوم باليد. ça c'est la version donc بالانجليزي، mais تضحك اكثر الفيرسيون بالجابوني. باهي باش نخرج من بلان ايكران باش نتعداو الجو اللي من بعده. هوب دونك الجو اللي من بعده، ما نعرفش كان فما دي كومونتير، فما شي حاجات pratiquement عديتهم. Il y en a ceux qui connaissent, il y a ceux qui connaissent pas. باهي Voilà, donc en tout cas لعبها jeu. باهي مراد متفاهمين مع بعضنا مراد. ها نعطيك البلاد. ها اسكت. انا قلت بيسكت، انا قلت بيسكت. تصويرة حمامة، مش نقرا مليح، لازم نقرا. تصويرة حمامة نتاع ملف على الطيور في الابتدائي. بالضبط، ملف على الطيور في الابتدائي. هذيك هي. نيكست شنو عندي؟ عندنا بلان ايكرون فيسا. دقيقة برك يظهر مازالت عندي بيب هوني. نو ما عادش عندي بيب، دونك تنجم تمشي بلان ايكرون. سي ان جو اللي لعبت الكل الوقت حكيت عليه. اون فيت خلوه ان جو انتردي دو موان 18 ans. قلت لهم لا، ما سي با ان جو انتردي دو موان 18 ans، ما فيش حتى طرف هنتاي. اون فيت سي كوا؟ اون فيت سي ان جو دو كومبا. سي ان جو دو كومبا. تيتر ماناتيني سي ان تروك سويتش. بانتسو بارتي سي بون. على السويتش. بانتسو بارتي على السويتش. سي تيبيكمون معناتها لو جو اللي شريته من غير ما نعرف شو وسطو. سي تيبيك معناتها شفت بانتسو بارتي ما نجمتش نشد روحي. وهكا نشوفهم في تروح جيم بلاي. دونك سي ان جو دو كومبا يتلعب جوسكا 4 بيرسون، يتلعب اون كوب لوكال ولا اون ليني. عندك بليزيور تيب دو واحد داتاك. اتاك من بعيد تخش عليك دون ان شوت، اتاك من قريب تولي ضرب، وكان عندك معناتها سلاحات بذا بالضبط. معناتها فوالا معناتها هاكم ثلاثه جايين من قدام كنت تلعب وكونتر بعضكم، البالون كونتر بعضكم. فيت فهمت. فوالا. والاولاني فيت اللي تقطع او سونس بروبر دو تيرم يحصل. Voilà, ce sont des pinceaux. Donc, plein écran. Ce sont des pinceaux من série شو اسمها série نتاع des jeux musicaux Hatsune Miku ولا حاجة كيما هكا. Project Diva. Ce sont des sous-vêtements نتاع les personnages نتاع Project Diva. C'est un rhythm game. Je pense دوديش يعرفوا الجو هذايا. Et voilà, juste pour voilà, je pense c'est un jeu qui est bien fait. Et c'est un jeu à faire على السويتش. وحتى كان ما تحبش تشري السويتش نتاعك اكيد تيليشارجيه واعمل طلع. باهي دقيقه برك خلينا نشوف حطك فيديو ولا حط بلان ايكرون، حط ديريكت بلان ايكرون، مش تضيع برشا وقت. Ça c'est Muscle March. خرج على نينتندو وي.
C'est un jeu au concept. رجعنا للستيل الاولاني. Désolé. Donc voilà, جماعة المسكو فما عصافر فما جماعة تعمل مسكو. En fait انت tu fais partie من جماعة ترينا في سالة en fait. Donc هون يوري فيك في الجيم بلاي كيفاش تلعبها. سي ان جو وي دونك تلعب بالنونشوك بالمانيت وفما واحد تاع فوتبول امريكان تعدى ونحى لكم البوات نتاع البروتين دونك انت من الاول تحط النونشوك تاعك هو قوي برشا دونك يتعدى في الحوت يكسرهم وانت لازم تتعدى في الفورمه اللي هو تعدى فيها في الحوت دونك تعمل الفورمه استنى هذيك بالمانيت جوست باز امان علوي جوست باز يا كريم امان. أي. حسين الشتي قال لك جوست على الجو اللي عديده قبليك قال لك شهر اللي طلقت في جلسه الجو نتبع في رايك يا كريم. الله يخليك شو يعجبك نطقكم توا معناتها نردوا بالكم معناتها تحملوا مسؤولياتكم. باهي. وفروجه قال لك والله الوالده من بكري تقول لي شبيك تبتسم وحدك فاش تتفرج وحلت كيفاش نفسر لها. والله لعب جو فيديو ماريو تحدث ماريو ماريو فازي قصيت عليك عاود رجعك. دونك نو هذا فوالا هذا سي لو جيم بلاي ان فيت دونك فوالا دونك تجري عندك دي نيفو مختلفين تختار من الاول النيفو باش تلعب فيه رد بالك من بنان في القاعه مثلا وكهو دونك تو دو بروندر لا فورم ستيل بيبسي مان معناها الستيل هذاك الستيل هذاك دونك وتتعدى و كاران جيم بالضبط وفي الاخر ان فيت كي تولي انت اللي معناتها جوست اخر واحد بعد اللي نقطع تجي فاز ان فيت نتاع جري ولا تنزل على الفلس باش تعمل ان فيت سكي تو دوموند دو فير في وقت معين باش كيما تويك هكا باش نشوفوا الفاز هذه ان فيت نتاع الجيم بلاي تتعدى تبدا اصعب خاطر على قد ما تقرب له على قد ما اصعب خاطر لازم تاخذ الفورم اللي هو ياخذها في اخر وقت فهمت ومن بعد ان فيت voilà كيما هوني نورمالمون انا براتيكمون تلعب في السكوند فوالا تو تلعب في السكوند الاخرانيه دونك لازمك وبلاكاج عنيف شوف اللحظه هكا يوفى اللعب اللي بعد اوكي كهو دونك شوف نقول لكم اخر ما عندي ما نقول اخر على اللعبه هذه انتم ما عندكمش ما تقولوا انا جاشيت معناتها جاشيت معناتها انا فيكم j'ai pas connu la Wii ما نعرفش نقول لكم معناتها j'ai pas connu la Wii mais ريت une vidéo معناتها واحد صاحبي عمل فيديو هذه il y a 2 ans ومن وقتها يلزمني ندبر ويجي باش نلعب باللعبه هذه c'est un truc de fou معناتها ما نعرفش le gameplay vraiment نشوف comment qu'est-ce que ça donne mais c'est quelque chose à faire ننصحكم داير شو اسمه ميكائيل هو اللي عاود ذكرني فيها اللعبه ميكائيل عاود ذكرني في اللعبه قويه على الاخر et d'ailleurs كان نقعدوا على شنو ميكائيل قال لي ان اوتر جو ما كنتش في بالي بيه خرج ما بريوري مازال يخرج دقيقه بركه الاكران تاعي دخل بعضه دقيقه بركه نجم نحطوا بلان ايكران نادر ولا فما حديث مع الاولاد لا سي بون براتيكمون عديت لي كومونتير باهي وحلو الكل مع لي ميوسكل والبيكيني الله يخليك là c'est le dernier jeu نتاع السيليكسيون تاعنا اللي هو فايت كراب كيما فايت كلوب en fait mais avec des crabes donc c'est un jeu de combat avec des crabes يتلعب اونلاين بون ما لعبتش دونك ما نجمش نقول لكم مازال كيخرج دونك بعد لا نكمل الفيديو هذه باش نحاول نلقاه اون تيليشارجمون على سويتش وباش نجرب ما نجمش نحكي لكم عليه جوست لو برينسيپ هذا حكني في بالي بيه باش يخرج مي جي با شيرشي بلوس كو سا مي فيو كو مازال فماش فيرسيون فيزيك ما خاطرش نشري فوالا اي انكور اون فوا ميكائيل هو ذكرني في فايت كراب نخليكم تتفرجوا ونكتشفوا مع بعضنا خليته اخر حاجه خاطر ما عنديش فكره على اللعبه نعرف شكون فيكم عنده فكره على اللعبه يحكي لنا مي ابريوري سي كيلكو شوز دونك هو يفسر لك في الموفمون باللي جويستيك ابريوري بالجويستيك اون فونكسيون تحرك واحد بالجيروسكوب
كي تطلع المانات ديجا فوالا دونك بجيروسكوب معناها جو سوي سيغ اللي اوكي. فما حكايات فما ما نعرفش ما لعبتوش ما شفتش عليه دي كريتيك ما حتى حد ما حكى لي عليها باغ ميكائيل حكى عليه البارح ولا وقتاش معايا دونك البارح هي وقت فوالا اللي البارح انا ايشانجي البارح هاي فوالا وما كنتش معناتها كنت مخمم عندي لعبه اخرى باش نحطها ما كي ريت اكتشفت كي شفت لي غرافيزم الكل قلت لا لازم نحكيو عليه حتى كان ما عندناش برشا كلام باش نقولوها عليه لازم نحطوا الفايت خار خاطريت مثلا لا سيتي ان سيستيم دو كونتر مثلا ريت عاد كانتر وين لا لازمنا تحسها تكنيك يمكن شويه الحكايه مش يظهر لي انا يظهر لي زاد باش نتيليشارجي ونحاولوا نعملوا سهريه نلعبوا في فايت خار اوكي. جو بونس هو ça peut هو être هو راهو intéressant جوست بور تو دير انا جتي انا بارتاجي نحب شويه كان ما جاش الكونفينمون كنا نجموا نعديو سواري ان بو سبيسيال مي بون تفريك لعب كنا بالرسمي كنا محضرين تفريكه معناها تريبل مش لعب معناها نتاع بالرسمي لايف اودلا دو 2 مي يوفى المشكله في الكونفينمون ديك يوفى الكونفينمون معناها بالرسمي عندنا ايدي نتاع لايف بالرسمي عالميه معناها دونك ماكله بعضها ما نعرفش كي نشوف الحاجات ماكله بعضها وظهر عارفين لي فما لي في نتاع الماء ان فيت لي موفمون ماهمش معناها رالونتي بالماء ما d'après ce que j'ai صدقوني compris. باش نتيليشارجي اللعبه وباش نقول لكم بيبل دونك Peut- hop. باش نتيليشارجي اللعبه ونقول لكم ما نجمش je peux pas vous en dire plus الى حد الان جوست اكتشاف عظيم سمعت بيه ما مشيتش لا خاطر ما شفتش sortie physique mais j'espère les ventes seront assez intéressantes باش يخرجوا en physique anyway اي نحي المود بلان ايكران هاني رجعت لايف لا نحيي سي بون اوكي نحيت. نحيت فوالا هكا وكملت الليتر نتاعي الكل ابيرو تايم صافين وي ابيرو لا قبيله ما عرفتش قلت لكم شكون التيتر الثاني نتاع نامكو سيتي شو اسمه نتاع لي مسل مارش سيتي نامكو زاد مم. دونك لا فما حاجات باهيه جو بونس جيسبر اللي اكتشفتوا حاجات وات ذا فاك وفوز انفي زاد باش تلعبوا بحاجات ان بو جدد خارجين من السيركوي العادي نتاع لي تريبل في دي ستيل جو بونس انتريسون على لا بورتي تو الموند فما اي parmi فما دي ميكانيك انتريسون معناها. صدقوني معناتها فما الغاي شوتر شو اسمه جالجون ياسر تحفون معناتها لعبت برشا في جالجون باش نقول لكم راهو معناتها لي ميكانيك دو جيم بلاي طياره سورتو مغروم برشا بالغاي شوتر فما كاتاماري اونكور اون فوا الميكانيك دو جو والبون سون والجرافيزم والكونسيبت كله اون فيت في حد ذاته سي افير كاتاماري كيل كو سوا لا فيرسيون حتى لي فيرسيون بورتابل فوالا بون بعد فما سيمان مثلا سي ان بو كونسيبتويل كنا نجم نحكيو على حاجه اخرى كونسيبتويل فما ان جو اسمه ال اس دي على البي اس 1 ان جو كي سابيل ال اس دي خرج كان شي في الجابون تو كيتباع ب 600 700 اورو سي ان كونسيبت في حد ذاته معناتها ما فيهش لا جيم بلاي لا حتى شيء معناتها ما فيش حتى ما تعرفش روحك اش تعمل في اللعبه حتى في الكتاب نتاعو ما عندك ما تعرفش روحك اش تعمل دونك سا فيزي بارتي دو مي شوا اللي باش نحكي عليهم من بعد قلت لا سي تيلمون وات ذا فاك اللي اللي نيفو اصلا اخر معناها ما نتاع تدخل في ديلير معناها. بالضبط وسينون في لي كونسيبت ان بو وات ذا فاك وديجا حكيت فيه سي ان كونسيبت اللي عجبني سي ان بو وات ذا فاك ما عجبني مي فما ان جو على السيجا ساتورن qui a été fait pour les non-voyants. Donc je pense que c'est le seul jeu pour les non-voyants. يتلعب كان شي بالصوت en fait. وتتصر en fait انت تخرج عليك un non-voyant مش تخرج عليك انت un non-voyant في اللعبه en fait. Et ça aussi c'est un jeu اللي كوتو طالع على الاخر ما نعرفش كان تعرفوا اللعبه فير على البي اس 2 وخرجت ذافير على الساتورن اون فيت نفس العبد اللي ورا اللعبه هذه حكيت لكم عليها الكونسيبت نتاعها نتاع كله اكران نوار اون فيت اي بان هو اللي تي ديريير فيه خاطر في فير اون فيت تسمع الساقين نتاع الانمي جايين وتعرف
الحس نتاع اللي جاي une كيسكو سي ان direction. انمي والا سي با ان انمي ولا فينا ديريكسيون بالضبط. ان فيت سي ان كونسيبت نوفاتور وطياره على الاخر. فوالا ما نعرفش كان فما حاجه اخرى باش نحكيو فيها، ما نعرفش اش قولهم الاولاد. What the fuck ultra. الترا اي فما نيفو اخرين في الواد كوني قعدنا في الاكسيسيبل، في اللي فريمون معناتها بليزون تنجم تلعب وتعمل جو وتعمل كيف على اللعبات هذوما. Voilà, sinon on peut citer Goat Simulator. Goat Simulator, c'est un peu what the fuck, c'est un jeu PC mais خرج على PS4 les current gen, Xbox ou PS. هذاك هو. شنو هو الخاتمة ندري اللي خلطنا، خاطر الخاتمة نتاعنا نتاع الخاتمة comme d'habitude on a essayé هاك شفتوا avec les moyens de bord, même si j'étais pas trop actif dans Kalim. Heureusement il est moteur اليوم في الواحد, mais pour vous dire que on essaie de tenir le vote, on essaie de tenir les choix اللي نتوما تفوتيو عليهم, on essaie de vous proposer des sujets derrière lesquels نجمو نحكي. On essaye de préparer قبل que جات proposition نتاع علاش ما نعملوش blind test مرة في الشهر. شوف encore une fois المرة اللي فاتت راهو 49 تيتر عديناهم, اوكي on a dépassé les 2 heures, ما متشلقش بهم بقى تلمو نحنا ديجا نعديو جو. وهاك شفت موبيليزي واحد يديفوزي, وقداش نحسبوا 3 نحسبوا زوز في اللايف معناه بريزونسيال انت وفروجه, وعندنا واحد في الباك ستيج معناها يحسب ومحمد معنا محمد سامح بالضبط. دونك راهو ça demande de préparation. اما on va essayer de tenir ça en compte معناها مرة في الشهر. c'est faisable, باش ما نقولش لا, mais on va voir. mais فما برشا دي كونسيبت اخرين نحبوا نعملوهم اللي هم انتراكتيف. عطيونا دي زيدي, n'hésitez pas à voter et à en proposer. ونحن نحاولوا avec les moyens باش نشوفوا comment on se débrouille. Voilà. نادر شنو برنامجك؟ برنامجي راسبيري اليوم سي لا سويت نتاع البارح, سي لا سويت نتاع الويكاند اللي فات. il y a encore des choses à faire, مازلت بعيد برشا. et c'est parmi les émissions اللي نحب personnellement نعملهم, c'est le concept نتاع فما سبويل ولا فما سبويل ولا لا مانيش نقول حتى شيء. سي لو كونسيبت نتاع لي بوكس ريترو. العباد اللي تمشي برشا الكونسيبت نتاع الاكس بوكس كلاسيك افيك كوين اوبس, والعباد اللي تمشي للبي سي قديم ترجعوا بي سي ريترو افيك دي باندل ولا دي رام سيت حاضرين. انا شي بلوتو راسبيري pour plusieurs raisons. où je suis sur une configuration ultime تاع اللي نحب faire عندي بريود, خاطر vu les confinements ou les livraisons ما جاوش à temps. donc après j'ai sélectionné crème, مانيش باش نسبويلي حتى شيء. il me faut encore du temps malheureusement, خاطر ce que je veux faire dans ma tête. ورينا شويه, ورينا حاجه, اعطينا استنى بحذايا هو الدبش باهي. جوست عندي لا راسبيري 4 مغروم على الاخر. انا بدي اقل منك, خاطر انا ما نديفلوبيش. انا تلمون عندي دي كارت اللي ما نجمش نحسبهم, مي بون. عندي لا راسبيري 4 8 جيجا, donc c'est la version ultime. ou bien sûr pour bien profiter, donc je l'ai overlocké من 1.5 ل 2.1, donc c'est la vitesse presque extrême. et pour le faire, donc j'ai ajouté من فوق ce qu'on appelle cooler active, donc c'est le ice cooler الفوق, donc يدور يبدا وفازات ودنيا هو ميني بي سي, هذا مش ميكرو بي سي كيما ميكرو بي سي. Donc après il y a plusieurs concepts. فما شكون اللي فما les boîtiers spéciaux, les boîtiers NES ولا Mega Drive ولا كل. انا je préfère pas. علاش؟ على خاطر كي باش نعمل لا indépendamment du look sexy نتاع الكترونيك انا مغروم خاطر لا سي فري كيفك. انا malgré que في تونس كانت عندي راسبيري 3 الاولى, مش الريفيو مش البلوس, كنت حطيتها في ان كيز ناس معناها سبيسيال. باغ كونتخ لهنا بيسكو سي ان اوفرلوك ويلزمني ايس تاور, خاطر الايس تاور هذايا سي لو بلو بيرفورمون تاوا سور لو مارشي, و tu peux aller justement à l'extrême تاع 2.1 في الاوفرلوك. و
c'est un peu c'est un peu معناها بالنسبه لي انا عندك بالنسبه لي كات سورتو يلزمك تطلع في الفريكونس معناها سي مالورو كان تقعد في فريكونس عاديه اي باش تطلع الفريكونس قويه pour permettre d'émuler حاجات كبار ياسر مانيش باش نقول encore une fois يلزمك تبرد صحيت والايس تاور هذايا سي براتيكمون في لي ريفيو الكل داير سي لا بلو ريشيرشي سور لو مارشي وسي سيل كي يعطيك معها حتى البات تيرميك ويعطيك معها الفازات الكل ابخي je veux juste aller en profondeur, نتاع les ROM 7, نتاع شنو les consoles, مع الكارت d'acquisition, معناها setup كاملة avec شوية bricolage, على شوية programmation, على شوية des scripts. Quelque chose que je prépare à venir, مانيش باش نقول الجمعة الجاية صعيب شوية, يلزمني encore plus de temps. شكون قال لك سطال الكلاصون ديما يمشي اي تنجم justement باش pour justement ماذا بيا شكون en face يبدا عنده كاينوبس ولا حاجه على اكس بوكس باش نعملوا كومباريزون خاطر عندي مي بروبر ارغيومون ومانيش نقول خاطر باش نهلك ليميسيون مي فوالا و même temps الكوليكسيون نتاعي éparpillée على دي ديسك دور في les consoles وفي les ordinateurs وفي الاركاد وكل شيء دونك une fois pour toutes نحب نكلاسيهم ونسكرابي les jaquettes ونعملهم الكل معناها عندي الى حد une certaine comment dire jusqu'à une certaine génération de consoles. هو دو توت فاسون انا اش قاعد نعمل تو انا قاعد كيفاش خاطر كل كونسول ولا كل اورديناتور يلزمني البيوس نتاعو يلزمني البيوس كومباتيبل ويلزمني بارامتراج ويلزمني ندخل وبدل البارامتر هذاك هي لا ديفيكولتي باغ كونطخ هذاك الجو بالنسبه لي انا معناها مانيش من نوع مانيش نكريتيك في الكاينوبس ولا في سي ان تروك اما مانيش من نوع تيليشارجي 120 جيجا وحطهم على الديسك وبرانشي ولا شو با دو جونر جمله زاد فهمت بالرسمي نحب او بيكسل بري حتى لي منيو حتى كي نكليكي على جو نلقى الديتاي نتاع جاكيت ولا الفيديو دابيرسو ولا الفازات الكل سامحني مش خصايفه مون والكر ورايا اي شفت مون والكر ذاك تجمع لي اجمعي ونوري بلوز دو لو شوازير سامحوني في وات ذا فاك خاطر كمان الجيم بلاي والبرانسيب نتاع مون والكر انا البارح استنى لا لا جوست بور تدير البارح قاعد نركح في الرمسات نتاع المايم تحت بالفيرسيون اركاد اللي انا ما نعرفهاش اقوى صحيح انا ما نعرفهاش جيت نجرب عملت كي مون والكر بون ما نعرفهاش طوميو تلفت كل شيء قعدت نلعب بون خدمت هي ريالمون دونك قعدت نلعب اي سي توتالمون ديفيرون دو سكو جو كوني على الميجا درايف مي بون اون باس جيت خاطر ريت ورايا دونك ذكرت من والكر دونك فوالا دونك هذا هو لو بروجي هذا هو لو بروجي نحب نوريكم en détail avec partage d'écran نوريكم la collection نوريكم le résultat final نحاولوا نجاوبوا au maximum على les questions شنو les différentes versions تاع Raspberry شنو comment ils s'y connaissent il y a plusieurs distributions soft pour mettre la collection شنو الفرق ما بيناتهم علاش انا جي شوازي سا علاش مشيت هكا علاش ما مشيتش هكا نعاودوا نرجعوا على التبريد على الاوفرلوك على الفازات الكل وعلاش انا ما مشيتش في بلوتو وي وي صحيت هاكي ولا سورتو الكوينوبس ولا سي ان شوا qui pourra se défendre ou عندي les argumentaires et voilà وبطبيعتي انا c'est un truc que je rêve de faire depuis un moment vu que خليت Raspberry 3 للفامille في تونس donc voilà قلت الكات و la version 8 giga tant mieux donc voilà هذا فاش قاعد نخدم mais ça prend plus de temps que prévu خاطرني ياسر بونكتوال نحب نتعدى من كونسول معناها وهذاك قاعد نعمل توا علاش مانيش مزروب على لي رام سيت الكل كل مره ناخذ مثلا اجي ناخذ وقت باش تسكرابي وتلقى لي فيديو وتلقى تصاور وتلقى لو بون فورمات لا
برشا وقت والمشكله في السكراب لي سيت يعطيوك كوتا ويلزمك ابخي سكراب مانيش نقدر نفسر في الكونسيبت مي اي من بعد تشوفوا لي سكراب لي تيم عندنا برشا ما نحكيو خاطر انا بدي عندي لي برشا سكان ما لاين نضيف. عندي برشا ما نضيف. عندي برشا ما نضيف. اي يعني وهذايا نخليكم هذايا سي اون بارتي اسونسييل اللايف الاخر اللي كنت معملينه باش نعملوه مي بوست كونفينمون زاد كيف خاطر ça nécessite ce genre d'outils pour le faire معناها ou en plus de ça ça va nous servir من بعد في اللايف نتاعنا باش نهار اللي باش نحكيو على كوليكسيون ولا نعاودوا نعملوا هيدن جيمز ولا نعاودوا نعملوا نبداو نحكيو في حكايه بو امبورت واذا كان ان جو اس نيس ولا ميجا درايف ولا بي سي انجين ولا اللي هو تك نلقاو عندنا سيت اب بالوقت تلقى كوليكسيون كامله تلقى ابيرسيو على اللعبه تلقى لا جاكيت ميم ساعات باش نحكيو نهارات على لي جاكيت دونك عندنا لي جاكيت الكل دونك سي ان تروك اللي عنده ça fait du sens d'y exister وهكا. Donc voilà, je suis dessus. Le barh, j'ai passé du temps à lire. Je crois que le week-end, j'aurai du temps à passer. اوكي. انا Parenthèse كبيرة. الجمعه اللي فاتت حكيت لكم على دو جو على السويتش دونك نلعب على السويتش وسيغمون باش نكمل نلعب خاطر بريغاندين وصلت مليح في اللعبه. لعبت جمعه كامله كازيمون ووقت نقلق شويه من بريغاندين اللي هو تاكتيكال ندور شويه شوت avec كريمسون كلوفر دونك مازلت على السويتش. عاودت رجعت لي النفحه نتاع السويتش. اوكي. عاودت رجعت لي النفحه نتاع السويتش عفوا. فوالا دونك هذا انا بور توا قداش عندي بريود كبيره سي لا كونسول برينسيبال توا معناها ما ابري encore une fois rétro vu que je débarque لهوني ما عنديش كل شيء. Et je préfère كيما قلت la Raspberry avec la configuration ultime كيكا خاطر ما يقلقنيش نلعب émulé qui est de la qualité bien sûr avec des overlays ou scanline هذاك علاش ناخذ في وقتي. Sinon les consoles portables الكل عندي mais توا pour le moment concentration Switch. اوكي ça marche. اوكي يعطينا الصحة يعطيكم الصحة. في l'after live comme d'habitude je vais m'en occuper Kalim t'inquiète pas je vais afficher la liste اللي عندنا الكل avec les consoles associées comme ça يبدا الناس الكل عندهم ليست نتاع what the fuck اللي تعدت الجمعة هذه. Ou après, comme d'habitude, hein, dans la suite, il y a comme des commentaires à donner, des jeux qu'on a loupés, des jeux à faire découvrir, n'hésitez pas. Ok. وما تنساوش الفوت الولاد انتوما راكم ما تنساوش الفوت. Encore une fois, il faut qu'on se décide ما بين بعضنا le groupe de préparation. أنا وكريم والأولاد pour voir est-ce que la semaine prochaine on ira pour une émission spéciale qui m'a le blind test اللي فات ولا c'est pas un blind test encore une fois mais quelque chose du genre on n'a pas encore pris décision ou قبل ما ناخذ engagement on soit sûr on va l'honorer sinon on ira sur un vote classique avec des sujets à proposer. Voilà. Ça marche. يعطيكم الصحة الكل. يعطينا الصحة. Merci Kaïm. Bon week-end, Nescol. Ciao.